سلام سلام كورات تختاتلتي لمون كم تلمود بولسنا هند فيلم حزنا لكم مسئنا لنا لايك كمون سابسكرايب ناقبركم سعبوني ناي فيلمنا تاريخ تجمر عمون قهلت عليه تعزنبرة تاريخون نوحي تسأنحنا يدم حنا مفداي تاريخ النار أنا أيهو إزي ناي جاد جزايو اتجزا بنايناتو عليه تواقع تختقع خلو هندبت كاب دقاسو برابر ابتم عسرت زخون وررتون متقعتنا فتسمه سويتو نودو ملاحظة ندحري كتهدم ينقرا نتا سرابيتو نمكل خالكبل اب قدمي ازمت خلو كقتل يجمر امود اتاغد نايناتو عليه تواقعتي نتخبابي مولو بمولو توقصات يرمو سلازنورو نجاد اب قدمي ودو بتدغاغامي وغيم يقتلوو نسويتون بتمساسال منجد يقتلووا زخلو زخون زلو اب قدم عينو موماتنا رأيه منم كغبر زي كاله ودوم مولا اب قدم عينو يو شعو ناي تعدي شماغله سب اي رخبومو مول اسرابيتو سلازموتو نت هصان موساد يوسن داني نتبهال سبيتو ونهبو كم ودا غيرا تعبيو حتى نساوم كتعبيو تسمع معا كم ناي بحق ودا غيرا تعبيو زقلعه زي سمعن زي زاربن مخانن يردا كوينغنا معلتاوي اب حلم حما حلمنا رأيه بدنقاصي برابر زرما ودتا تعبيو سبيتي زخونه مودا ايو اب حلمنا مصه كاب دقاسو سلازربوشو دما بطعمي بساچو حدا معلت مولا حدا سب نخالق بحيل خهر مخلو يرئي نبو الزخاخير وغون ككلا خلو مسبله حاو مودا ابز تسعرلو قايتوتو فلما كيدنا خنسلطنا لنا يبلو شو قلتي ام حبيرو ناب جوجي زبال سباي ناي سلطنا ميدا يخدو جوجي ابتم تواقعتي قمار يتصاوت شو مودا اتسباي كدان سلازي تخدنه لا قصلو تسباي كا نام مريح دفي دربيو زخنتا زي اب لعل حاو يدب ملعلو زتنادد مولا نتسباي بخبيت يحرمو نحدحدهم زدقاقفون حابيرهم كمحوات زعابي مخانو نردا بدحريو 25 عامتات يحلف اسلم استبهال سب مسفقاري تراجو تقميتو نريو مرعوهم كم زقربن اب قربا غزي سويتو كم تخون ينقرا كوينغنا ناتا طمامتا لومي منم دس كم زيبلا يفلط مخنياتو اب قدمي امزلو نايناتو عليت ود نغس زخونه مكا سلازلو يو اسلم هدمي بلا كحدغا وني لمنو اما اخل تعددو يلو حيلو يرئي كل فرحو مانم ككلا خلاز دفر يلن مخنياتو ككلا خلاز فتنسب حجو انتاي كم زخون يفلطو يوم كوينغنا اسلم مصيو خهرمو يدلي مكاغن بخبيد يهرمو خقتلو مسبله ني اسلم بموصيو بهوت كحدغو يلمنو نسوغنا منم عينت رهرهاي بلين يلو اب قدمو بو يقتلو እዚ ዝገበሮ ናይናቶ ዓሌት ክንዴዛ አክል ጨካናት ከም ዝኾኑ ንማንም ከም ዘይምሕሩን ንምርአ እዩ بخالق وغن ناب ناي جوجي ناي وق مدرخ نخيد كل سب يورارودلوم ازي مودا دحر معباي يو نحاو مولاون وررد يكب كوينغنا حدا عشا سب مولاي سعري لي ورارد اب ساعت زي اب تعد خاب زلوا صبوات والد حنت زخونت موكوت هرمو افكاري فصيمو يسعرني تبلو از افكاريا بهزب تفتاون جغنا زخونن مولايو نابت مرخون بعبي مورال ياتو تباسو ون يجمر مس حدا وي كلتا سبات طراي كونن زباس بينو مس بوزح سبات يغطم كواتم حدا كوا كهرمو زخاله يلن اتباسون بعوتناوتو يزازم مشت مجوجي قمطو جوجي نعو نحاون نايوررد جيدوم يركبوم صباح عبيت تغاطم تخمز موصون مولا خدالو خمزلون ينغرو مودا خا نسخا تغاطم تخاطرا يدالو ناتي تغاطاماي كل غزي دلو يبلو شعو تنوالد بزعوام كزاروا خلوا يسمعن نابن ون يخيد از هصان مولا خم امنوتو يريو انا مسعبخو حدا معلتي كما خاخوني يبلو نسون او خطخون تخلي خايلو يملسلو اب ساعه زي صمام كم زي كونه نردا كوينغنا سرابيتو اب قدما عين مسقط تولو بدنقاص زاكل ننوح غزي خيتزارب صنحيو شعو جاغون سباتون ياتو ازيوم كامناتو عليت يوم كل سب سنبد جاغو زمصه كابتوانا بيت مسته غبرن مقباليو مسو ገንዘብ ስለሰአነ ጓልካ خوسدا يبلو تاغوالو نبو اخ حدغو تلمنو شعو نعا اخ حدغا يوسن غنا مقصعتو اب قصال ورح خمص خلو 10 تعصف خمس خفل ينغرو كل سب فريح مسوصه بيننا بلع زنبره مولات رايو جاغو نتو طاولا بحيلي هرممو كاب جوجي استقبلو غنزب وديو يريو كوسدو مسبلون مولا بيدو يحزو شعو حاوط القب بمئتاو نجاغو يقرتا حتو ايتحازلو قروب سخيرو يبلو اديوم امدرخ طراي كباسو خمس فقدتلهم نحاو يزخخرو مولا خطفو امكان تدلي حيزو يوص كوينو غنحاو زيوم سبات قلدي يفلطون يوم كمتو ممرخ تغطمم سبات ايكونن يوم سرابيت كاملو فويم يبلو شعمولا بتعمين نادد حاو زوز قبرو نبعلو راب حيلو خمزخون بمحساوي هرمو
ብድሕሪኡ ክሳብ ዝድቅስ መስተና ሰተየ ይሓድር ሽዑ እታዕዋሉ ዘጓይዋ ዘለው ሞካ ኣብ ቅድሚኡ ትሓልፍ እሞ ኮይኑ ግና ሙላ ተሲኡ ስለዘይ ተኸላኸለላ ብጣዕሚ ትግረም ደቡል እስኪ ኢላ ድማ ንስኻ ኣብዚ ደቂስካስ ነዞም ዕዋሉ ከጓይኒ ትሓድገነልኻ ተስእሞ ኣድሕነኒ እንዶ ትብሎ ኮይኑ ግና ሙላ ኣብ ከቢድ ድቃስ ውሽጢ ስለ ዝነበረ ምንም ኣይሰምዓን ናብቶም ሰባት ተመሊሳ በቃ ሰባት ንዓይ ኣድሕኑኒ ብፍቕረይ ክወድቕ እየ ሓሲበ ነይረ ንሱ ግን ደቂሶ ኣሎ ትብሎም እቶም ሰባት እውን እሺ በልቲ ገንዘብ ሃብና ይብልዋ እዚ ደኣ ተሲኡ ንዓኹም ቀጥቂጡ ንዓይ እንተድሕንኒ እንዳየ ክበኩም ነይረ ሕጂ ግን እቲ መደበ ይተዓወተን በሉ ካብ ዝረሓቁ ትብሎም ሽዑ ግልጽ ክትብል ከላ ግና ሙላ ነቑሑ ትረኽቦ ናብኣ ክጽጋዕ ምስ በለ እውን ርእሱ ስሒቱ ይወድቕ ንሳ እውን ንስኻ ምንም ተስፋ የብልካን ኢላ ሓዲጋቶ ትኸይድ ንጽባሒቱ ምስ ኣዲኡን ሞዳን እናሃለወ ኣብ ልዕሊ ወለዱ እንታይ ከም ዝተፈጸመን መን ከም ዝቐተሎም ክፈልጥ ይደሊ ኣዲኡ ከዓ እዚ ነገር እዚ ረሳዓየ ኢለካ እኮ ድሕሪ ሕጂ ትሕተተኒ ኢላ ገዲፋቶ ትኸይድ بخالق وجن نام نايناتو عليت نخيد ازي نايت عليت مراحي نت هزب عدوون اكيبو حدش ناي عليت مراح زمرص قلو غزي كم زبصحي نغروم كل سبون نوريت السلطان كم زغبو ينغروغو كوين غنا مكا نز حساب يقبلون سلازي نود حاو چوري نسلطان يحصيو كوين غنا مكا موصيو زورقي يغبرو اتنغوس انا يزخون يبلو ابوخا ايخونن نوري السلطان زورسو يبلو مكا ابو فولي بوتا خمزلو بمرأي قن يخون بر نوري عبيت ما أثرت يزلو شو حبتو دارو تمتصمو انت اي تفطيرو تبلوم ابو اجيبا ابوتو من سلطان كم زورس كم زي فلوطو ينغرا ود حاو چوري نت سلطان موساد ناب قرميت يمص دارو نت زودي كاب رؤسو بالعلا ناب چوري تصقعمو نسخا يغبا كايو جن اسكا عقم خارئني لا هندبت بالسيف رؤسو تقرصو نوكو عون انه ود خامويتو يلا ترؤسو تبو سلازي كاب حاوي نوري وصاي كالي سلطان زورس يلن تبلوم زوم سبات زيوم معرف كندي چكانات كم زخونون زرئي حاجش زمص أسور نخالوت أسورات كهرمو من ريو مانمون كقصاصورو زخاله يلن عبي نجر كسرح دليو نمخانو نايز بيت ما أسرتي حلقة نوري عبيلو يبلوم شو نوري عب قدمي موصيو زدل خايو رخيب كان خايبلو من مقاز تأثرن تخونه عطي هرمو شعو اتنايت بيت ما أسرت حلاف موصيو نبوينو خمزو قصحين أقرام نسوغن نز بيت ما أسرت زمرصكو أنا ينبر ات بيت ما أسرتي نعاي مرصنن أبزل خدمة بناتي ديليتي يبلو بخالو وجن نامولا نملس كوين غنا نافت مرخ قدم مقتاو حدا أرجيت سبعي أو تقوي رخبومو نايس الرابط كتاريخ انتاي كم زوصحمون يفلت إيه أدي خاون تفلت يا جن حبيات كيازل لا يبلو تحريون قديف ويخيد مولاجن بتعم دنكيسو نسر رابطو من كم زقتلهم كفلت إيدالي نافت بأس وشتقوني عطو مولا كهرم يجمر كوينقنا سخيرو سلازنابرا ناب مريت يودق كل سبون قتلو يدلي نزز ترد حاو مودا نت بأس خوكو أرصو نجوجي يلمنو بزخونتات نتقصيلو مولا خمو سلاز فلت أيو جوجي جن أو بزح قرش مديو سلازنابرا انبيولو شو عمودا نافت ميدا آتيو نتوم سبات فرارحيو نحاو حازيلو وحيزو ويخيد بخالو وجن مكا راجو تبهال سبيت دحر معقاتو كل جزي نعو ازز كتخون والفام كتخونن حشش كستيا يجمر شعو رداتو جاقو موصيو نتوم زحاتتو وسبات بزح جنزب كمزل اليوم ينقرو مكا جن بزعبا جنزب من ما يمسلنن وانا نجر انا نايناتو عليت مرح خون سلازدليه نزودي كوسد او قدمي زل سم لايدما وانا سرح يبلو كاوحاو كاوبون او قدمي خابدو زول سبات كجلاجل كمزدلي نردا نزوم كلتا خساب حجي خندي سبات قتيلكم يلو يحطم نساتهم ون نتقصر قصرغو خمزه يخلو ينغرغو جن وانا نجر علامو انت فريطو تسممات خمزه يترف ينغرغو بخالق وجن علامهم زخونه نوري عبيت ما أسرت نوريو نايت بيت ما أسرت حلافي ناي نوري تاريخ انتاي كم زخونن سلام تاي كم زچكان كم زخونن كفلت إيدلي نوري ون هصان كلو حدا سب نحفتو بهوتا قبرا ناوسدان كلو نسنا غوي خيدو نسب اي قتيلو نحفت خمزه دحنا ينغرو كابت غزي تجميرو وي قتالي وي تقتالي خون كم زلو خمس تردئن نسون قتالي خون كم زمرصن ينغرو شعو حبتو كتبصحوت مص كل سب ناي مرحنا زودي نموساد اناتا شامي خمس غونت نغرو نسون ايتچنقي انا خوصيه نت زودون وسيده ناي حزبي مرح خون يبلا نصبحيت موكو نمولاخ تبرابرو تخيد نقحمو مستقارت تبلو امونكم فقراو ركب كم زلو نردا كوينغنا مولا قرب عشش يبلا اتا ارغيت سب ايز نغرو بوتا يذكرمو دحريو نافرسو تسقيلو نافت بوتا يخيد
ምክንያቱ አብኡ ካብኡ ተሓዊኡ ዝነበረ ሓቂ ይረኽቦ። እዚ ቦታ እዚ ናይ አቡኡ ኣረጊት ቤተ መንግስቲ እዩ። ኣብ ውሽጡ ከኣቱ ከሎ ቅድሚ 25 ዓመታት ዝነበረ ኩሉ ነገር ይስምዑ። ስድራቤቱ ኣብ ቅድሚ ዓይኑ ከመይ ኢሎም ከም ዝሞቱ እውን ይረአዮ። ብጣዕሚ ይሓዝን። ሽዑ ኣረጊት ሰብኣይ መፅኡ ነዚ ዝገበሮ ናይ ናቶ ዓሌት ምዃኖም ይነግሮ። ሽዑ ኣቡኡ ዝዋግአሉ ዝነበረ መጋዝ ይህቦ። ሙላ እውን ናይ አቡኡ ሕነን ምፍዳይ ክዳሎ ከም ዘለዎ ይርዳእ። ብኻልእ ወገን ኑሪ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ውሽጢ እናበልዐ ንሪኦ። መካ ንዕኡ ክቆትሉ ዝለኣኾም ክልተ ሰባት ይበፅሑ። ኩሎም እሱራት ይሃድሙ፣ ንበይኑ እውን ይተርፍ። ካብኣቶም ሓደ ከፈራርሖ ኣብ ጥቑኡ ይቕመጥ። ኮይኑ ግና ኑሪ ምንም ኣይመሓሮን። ተሲኡ እውን ብሙሉእ ሓይሉ ይሃርሞ። ብድሕሪኡ ናብቲ ካልኣይ ብምኻድ ንኽልቲኦም ይውድአሎም። እዚ ዝገበሮ ንዕኡ ክቀትል ዝደሊ ሰብ ኑሪ ምቕታል ፈፂሙ ቀሊል ከም ዘይኮነ መልእኽቲ ንምትሕልላፍ እዩ። ብተመሳሳሊ ሰዓት ጃጉ ግብሪ ንምቕባል ናብቲ ቤት መስተ ይኸይድ። እቲ ኣረጊት ሰብኣይ እውን ነቲ ገንዘብ ኣኪቡ ይጽበዮ ነይሩ። ኮይኑ ግና ጃጉ ናይቲ ሰብኣይ ጓሉ ክወስድ ይደሊ። እቶም ሰባቱ ነቲ ኣረጊት ሰብኣይ ንእሽተይ ወዱን ይሃርምዎ። ሽዑ ሙላ ይመጽእ። እቲ ህፃን ወዱ እውን ኣነ ነቦይ ንምክልኻል እየ ኸማኻ ጅግና ኸውን ዝደለኹ ይብሎ። ሽዑ ሙላ ተስኡ እቲ ገንዘብ ካባይ ውሰድ ይብሎ። ጃጉ ይሃርሞ። ሙላ ግን ምንም ኣይመሰሎን። ሽዑ ሓዊ ሞዳ በፂሑ እዚኦም እኮ ቀተልቲ ሰብ እዮም ብምባል የቕረታ ይሓቶ። ንሓዊ ሒዙ እውን ክኸይድ ይፍትን። ኮይኑ ግና ሙላ ተናዲዱ ንሓዊ ናብ ደገ የውፅኦ እሞ ነቲ ማዕፆ ይዓፅዎ። ናይ አቡኡ መጋዝ ኣውፂኡ ናብ ውሽጢ ኣትዩ ብጨካንነት ንኹሎም ይቐትሎም። ነቲ ብፍርሒ እናተንቀጥቀጠ ዘሎ ጃጉ ግና ብሂወት ይሓልጎ። እዚ ዝገብር ዘሎ ሙላ መን ምዃኑ ንህዝቢ ከይዱ ክነግር እዩ። ሽዑ ንደገ ይወፅእ እሞ ናይቲ ዓዲ ህዝቢ ሙሉእ ብምሉእ ይኸብዎ። ምክንያቱ ኣብ መወዳእታ መሰሎም ዘኽብረሎም ጀግና ተመሊስሎም እዩ። ናይ ናቶ ዓሌት መራሒ ጂቫ ሓደ ሰብ ጥራይ ንሰባተይ ሙሉእ ብጭካነ ጥፊእዎም ይብል። መካ ግና እናሰሓቐ ነብኡ እስኪ ኣነ ኸይደ ነቲ ወዲ ጥፊኤ ናይ ናቶ ክብሪ ክምልስ ከለኹ ረአየኒ ይብሉ። እዚ ኩሉ ዝገብሮ ዘሎ ናይ አቡኡ እምነት ረኺቡ መራሒ ንምዃን እዩ። ብተመሳሳሊ ሰዓት ናይ ሙላ ኣደ ስለትጭነቐሉ ናይ ስድራቤቶም ማውታ ነዚ ኩሉ ዓመት ሓቢኣቶ ነይራ። ኮይኑ ግና ንሱ ሕጂ ፈሊጦሉ። ኣብ ውሽጡ ዘሎ ጅግንነት እውን ማንም ክዓግቶ ይኽእልን። መካ ብዓብይ ትዕቢት ምስ 4 ሰባት ይበፅሕ። ሙላ ብዙሕ ግዜ ከም ዘይወስደሉ ይሓስብ። ኮይኑ ግና ምስ መን ይገጥም ከም ዘሎ ኣይፈለጠን። ናብ ከቢድ ውግእ እውን ይኣትዉ። ብሙሉእ ሓይሉ ይሃርሞ። ንመካ ናብ መሬት ይደርብዮ። ካብ ሰባቱ ሓደ ጎዩ ከትስኦ ምስ በለ ተናዲዱ ይቆትሎ። እንደገና ናብቲ ባእሲ ይምለስ። ሙላ ነቶም ሰባት ቀቲሉ ንመካ መሬት እናጎተተ ክቆትሎ ግን ኣይደለየን። መንነቱ ክፈልጥ ንመካ ኣብ ኣድጋ ኣሲሩ ናብ አቡኡ ይልእኾ። ሙላ ኣብ ልዕሊ ኩሉ እቲ ህዝቢ ልዕልነቱ ክውስኽ ይገብር። መካ ብዝበፅሖ ነገር ደንጊጹ ይምለስ። ሓብቱ መፅያ ወዲ ልኢኸ ቀምሽ ከዲኖም ልኢኾምኻ ናይቲ ዓዲ ህዝቢ ብምሉእ ንምጥፋእ ኸይድካስ ሓደ ሰብ ጥራይ ንዓኻ ዋሪዱ ሰባቢሩ መሊስካ ትብሎ። ንሱ ግን እዚ ተራ ሰብ ኣይኮነን። እዚ ናይ ጃድ ወዲ ሙላ እዩ። ኩሉ ሰብ ክጥንቀቐሉን ክሃድሞ ኣለዎ። ምክንያቱ እቲ ጅግና ተመሊሰሎ ይብላ። እዚ ኩሉ ሰምዐ ኣቦኣ ብጣዕሚ ይፈርሕ። ምክንያቱ ቅድሚ ዓመታት ዝቆተሎ ናይ ጃድ ሓይሊ ይፈልጦ ነይሩ እዩ። ሕጂ ድማ ወዱ ናይ ስድራቤቱ ሕነ ንምፍዳይ ተመሊሱ ኣሎ። ኮይኑ ግና ነዚ ፍርሕን ውርደትን ስለ ዘምፃሎም ክተጥፍኦ መሳርሒኣ ተውፅእ። መካ መወዳእትኡ ከም ዝበፅሐ ይርዳእ። ባዕሉ ብኢዱ እውን ሂወቱ የጥፍኣ። ብድሕሪኡ ካብ ናይ ጂቫ ውላዳት ንቅድሚት ንዝግበር ውግእ ንምድላው ካብ ቤት ማእሰር ክወፅእ ዘለዎ ኑሪ ጥራይ ተርፍ። ንፅባሒቱ ናይቲ ዓሌት ጸላእቲ ንምጥፋእ ካብ ቤት ማእሰርቲ ይወፅእ። ፓርት 1 ኣብዚኣ ትዛዘም። ኣብ ቀጻሊ ፓርት 2 ንኽነምፀልኩም ላይክ ከምኡውን ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ኣብ ቀጻሊ ክሳብ ንራኸብ ሰላም።